السلام عليكم ورحمة الله. الذي شجعني على تسجيل هذا الفيديو هو الفيلم الذي أنتجته شبكة نتفليكس، والذي يشجع على البيدوفيليا واشتهاء الأطفال جنسيا وإقحام الأطفال في الجنس والميوعة. مع أن هذا الموضوع أثار ضجة كبيرة حتى لدى الملحدين وغير المسلمين، ومع أنه أيضا هذا الفيلم فيه إساءة للمسلمين أنفسهم، وهذا ما لم ينتبه له الكثيرون، لكن هذا يفتح لي الباب لأحدثكم عن قضية أؤجل الحديث عنها منذ سنوات. يبدو الآن حان الوقت للحديث عن كل هذه المؤامرة، وما نراه الآن مجرد جزء بسيط منها. أرجو تفتحوا لي عقولكم وقلوبكم وأن تتقبلوا ما أقوله حتى لو كان صادما، وطبعا مع تشجيعكم على نشر هذا الفيديو. حتى نرجع للقصة من بدايتها، حأرجع شوي عدة عقود إلى الوراء وأعرض لكم أجزاء من مقابلة أجريت في عام 1982 بعنوان A Trip into the Supernatural، يعني رحلة في عالم الماورائيات. بطل هذه المقابلة كان رجل كندي اسمه روجر مورو، وهو يحكي قصته كيف مع أنه نشأ في أسرة كاثوليكية كيف تم تهيئته لقبول الانضمام إلى إحدى جماعات عبادة الأرواح، الجماعات السرية، ثم اكتشف لاحقا أنها تعبد الشيطان نفسه، إبليس تحديدا. وبعد ما تركهم كتب عدة كتب وفضح هذه القصة، وأجريت معه هذه المقابلة في عام 82. وأهم ما قال فيها أن المؤامرة تقوم على 3 خطوات رئيسية كبرى حتى يحكم الشيطان العالم. الخطوة الأولى هي إقناع الناس بعدم وجود إبليس ذاته، لأنك لو اقتنعت بوجوده ستقاومه، أو على الأقل تحذر منه أو تستعيذ بالله منه. هو لا يريد أن تقتنع بوجوده أصلا. لذلك كل ما نراه الآن من موجة إلحاد، وحتى قبلها من أيام الشيوعية والآن بشكل أكثر، هي كلها مجرد خطوة بسيطة لعبادة الشيطان نفسه. لذلك أنا أردد أحيانا مقولة: نحن ننتقل من الإنسانوية، عبادة الإنسان، إلى الشيطانية. قريبا ستبدأون تسمعون كثيرا عن الإيمان بالروحانيات الجديدة، حركة العصر الجديد تحدثت عنها عدة مرات، القبالاه واليوغا وكل هذه الخرافات التي تشجع من قبل الجمعيات السرية الماسونية، طبعا كلها مقدمات لتهيئة البشرية لظهور الشيطان لاحقا، إما هو الدجال نفسه كما تقول إحدى النظريات أو متحالف معه، والشياطين سيكونون معه طبعا وسيظهرون للناس. قبل هذا كله كما يقول، أول خطة إقناع الناس بعدم وجود الشيطان، الإلحاد، عدم وجود ماورائيات أصلا. الخطوة الثانية إيجاد طريقة للسيطرة على عقول الناس، وهذا كلام يطول طبعا. على مدى التاريخ كان إبليس وخطته تتضمن عدة طرق للسيطرة بما فيها السحر طبعا. الآن هوليوود تحديدا هي تقوم بأهم جزء من هذه المؤامرة، ونتفليكس هي جزء بسيط أيضا من هذه الخطوة. ثم لاحقا في الخطوة الأخيرة القضاء على الأديان بنسفها من الداخل. لديهم قناعة فعلا أنه قبل ما يخرج الدجال، سميه المسيح، المشيح، المسيح الموعود لدى المسيحيين، أيا كان، يجب أن تهيئ له الظروف بالقضاء على الأديان أو بتهميشها وتقليص أثرها على الناس. وسأترك لكم رابط المقابلة كاملة تحت هذا الفيديو. الآن لنقفز إلى نتفليكس تحديدا. خليني أحكي مثال واحد بس. في آخر عام 2018 هناك برنامج كوميدي لشخص باكستاني الأصل اسمه حسن منهاج، انتقد في إحدى حلقاته محمد بن سلمان بالاسم ضمن سياق انتقاده للسياسة السعودية. تحدث عن مقتل جمال خاشقجي، عن الحملة العسكرية للسعودية على اليمن، انتقد فيها حقوق الإنسان، انتقد فيها حقوق المرأة، تفاصيل كثيرة من منطلق ليبرالي طبعا مع أنه أصله مسلم. المهم كانت حلقة مشتعلة، وطبعا شاهدها ملايين الناس، فأثارت غضب السعوديين. بكل بساطة طلبت السعودية بشكل رسمي من نتفليكس أنه تحجب هذه الحلقة حتى لا يراها السعوديين على الأقل. والمفاجأة أن نتفليكس استجابت وقالت في بيان أن هيئة تنظيم الاتصالات السعودية ذكرت أن المادة 6 من القانون هي السبب في هذا الطلب. فماذا تقول هذه المادة؟ أنه إنتاج أو إعداد أو نقل أو تخزين المواد التي تؤثر على النظام العام والقيم الدينية والأخلاق العامة والخصوصية من خلال شبكة المعلومات وأجهزة الكمبيوتر هي جريمة يعاقب عليها بالسجن لمدة 5 سنوات إلى آخره. طبعا هذه جريمة يعني في داخل السعودية وليس في نتفليكس التي تدار في أمريكا، وهم طلبوا بناء على ذلك من نتفليكس أن تحجب هذه الحلقة فاستجابوا. طبعا قامت قيامة الإعلام في أمريكا وفي كل أوروبا، واستشاط الناشطون غضبا كيف تستجيب شركة تكنولوجيا إعلامية أمريكية لهذا الطلب من دولة قمعية بين قوسين كما يقولون. وأيضا مثلا هيومن رايتس ووتش، أمنستي، صحفيين في كبرى الصحف الأمريكية كتبوا عشرات التغريدات ضد هذا التحرك من نتفليكس. كيف استجابت لهذا الطلب؟ بعضهم قال طبعا أنه هذا غير مفاجئ، لأنه هذه الشركات همها الوحيد هو الربح، باعتبار أنه صندوق السيادة السعودي يستثمر في الكثير من شركات وادي سيليكون وكبرى الشركات الإعلامية في أمريكا، فإذا من الطبيعي أنهم يخافوا على أرباحهم
ويستجيبوا لهذا الطلب. بالمناسبة أيضا أنا بحثت ووجدت أنه قبل هذا الطلب السعودي من نتفليكس بشهر واحد، طلبت محكمة نيودلهي العليا من الحكومة الهندية أن تناقش عريضة تدعو إلى فرض حظر أيضا على ما وصفته بالمحتوى المبتذل على نتفليكس وأمازون وعدة شبكات أخرى. ما أدري بصراحة وين وصل هذا الطلب. في سنغافورة نتفليكس استجابت أيضا للطلب الرسمي من سنغافورة بحذف 3 مسلسلات، لأن هذه المسلسلات حرضت على تناول المخدرات أو يعني عرضتها بشكل إيجابي. يعني على الأقل عندنا هنا تجربة واحدة مماثلة، ولكن شيء يتعلق بالمخدرات. يعني هذا ممكن نقول أنه الشبكة تتجاوب أحيانا وبشكل جزئي مع بعض الحكومات لأمر معين. لكن السؤال هنا، ماذا لو طلب منها أن تحجب شيئا له علاقة بالإباحية أو المثلية الجنسية تحديدا؟ والآن دخلنا في البيدوفيليا. هذا هو السؤال المهم. أنا لن أجيب على هذا السؤال من عندي، تعالوا نشوف جواب مؤسس ومدير نتفليكس تحديدا. هذه مقابلة أجريت معه في شهر 11 2019، يعني تقريبا بعد سنة من قصة حجب حلقة منهاج، أجريت معه لصالح جريدة نيويورك تايمز في أحد مهرجاناتها أو فعالياتها. في بضع دقائق في وسط هذه المقابلة سأترجم لكم ما قاله المذيع وكيف أجاب مدير نتفليكس. سأله أن هوليوود كانت متهمة دائما بأنها تصدر قيمها وثقافتها للعالم، فهل أنتم أيضا مثلها؟ قال: لا أرى أن نتفليكس تقدم شيء آخر سوى الترفيه، وهي تعمل على المشاركة وتوزيع المحتوى ومشاركته بين الناس من شتى الطبقات والأعراق، وهذا هو ما يهمنا، وهو تشارك المحتوى فيما بين الناس. يعني إجابة دبلوماسية. سأله بعدها: لماذا حذفتم مقطع رفضته الحكومة السعودية من باب سياسي بحت؟ فقال: نحن يمكننا أن نتجاوب مع بعض طلبات الحكومات ونتعاون مع بعض هذه الحكومات، والسعودية تحديدا ليست لديها مشكلة مع التعليم الجنسي Sex Education. أنا أظن أنه هذا اسم مسلسل في نفس الشبكة، أنه هي ما طلبت منا أن نحجبه مع كل ما أثاره من جدل حتى في الغرب، وهم يسمحون لنا بعرض اللايف ستايل على الشعب السعودي. ونحن لسنا مؤسسة إخبارية، يعني احنا في النهاية شبكة ترفيهية، لكن أحيانا نتحدث عن السياسة في سياق البرامج الكوميدية، واللي حذفوه أو طلبوا حذفه كان محتوى إخباري، فما كان عندنا مشكلة طالما هو لا يتعرض لللايف ستايل. يعني نحن هدفنا أن نعرض اللايف ستايل وليس الأخبار. هذا كلامه بالحرف. طيب، قال بعدها المذيع: إذا لو طلب منكم أو تحذفوا بعض المحتوى ماذا ستقولون؟ هنا يجيب بكل صراحة: إذا قيل لي لا تضعوا أو احذفوا محتوى عن الشذوذ أو المثلية فلن أتجاوب معهم. هذا كلامه بالحرف. المهم أن تواصل شركتنا أو شبكتنا مشاركة اللايف ستايل. هدفنا الوحيد هو أن يتعرف الناس أو نؤثر في اللايف ستايل لدى الآخرين. بالله عليكم، في وضوح أكثر من هذا؟ في البداية قال نحن شبكة ترفيهية، ثم قال لا نتحدث في السياسة، ثم لما يتعلق الأمر باللايف ستايل نحن سنصر على أن نشارك اللايف ستايل تبعنا حتى نؤثر في اللايف ستايل لدى العالم كله. أنا بصراحة ما كنت أتوقع مثل هذا الوضوح، وأنا هنا أريد أن ألفت انتباهكم. تتوقعوا الشيطان مثلا لو يريد أن ينشر الإلحاد الآن بين الشباب، لو جاء مثلا عن طريق الوسوسة فقط، هل سيدخل في عقل الشاب يقول له والله عندك مشكلة فكرية يجب أن تبحث فيها؟ سيدخل عليه من باب الفلسفة مثلا؟ يعني أنا من باب الحوارات الكثيرة التي لا تحصى التي أجريها يوميا مع الشباب أو التي أسمع عنها أو أقرأها، هذه كلها تأتي مشكلات لاحقة، هذه ينشرها المستشرقون والملحدون ودعاة الإلحاد لاحقا بين الشباب. التأثير الأساسي اللي بيخلي الشاب أصلا يتشكك أو يبحث أو يقرأ في هذه الأمور هو تطبيع اللايف ستايل لدى الغرب في نفس هذا الشاب. إعجابه أولا بأنه في لايف ستايل آخر أحلى وألذ وأكثر إقناعا وجاذبية لدي حتى أعيش فيه أكثر من لايف ستايل أهلي وأمي وأبي وأجدادي والمجتمع المتخلف بين قوسين الذي أعيش فيه. فهدفهم الأساسي بكل وضوح هو نشر هذا اللايف ستايل. بعدها كله تتمات. وبعد ما يقتنع الشاب بأنه أحلى شيء في الحياة أنه يكون عندي صديقة، وأني ما يكون عندي أي تحرج من شرب الخمر، ما يكون عندي أي مشكلة مع الآخر اللي هو قد يكون شاذ أو أي شيء باستثناء أنه يكون مسلم متدين، هذا كله لايف ستايل، نمط حياة. أمارس صباحا المديتيشن وليس التأمل وليس الاقتراب من الشيطان وليس الاندماج في الوعي الكوني الشيطاني لدى حركة العصر الجديد، هذا كله لايف ستايل. والفكر بعدين والشبهات والشرك والإلحاد كله يأتي لاحقا. لأن أنا أعرف أنه لن أكمل هذه الحلقة، يعني بعض لن يصل إلى هذا الجزء من مشاهدة هذه الحلقة إلا ويقفز ويقول هذه الشبكات ما عندها أي مؤامرة، هدفها الوحيد هو الربح، وكل ما تعرضه من أمور قد تثير لدينا الاعتراضات حتى لدى الملحدين الذين كما قلت استاءوا كثيرا من البيدوفيليا، هذا كله عبارة عن إثارة جدل حتى نشاهد أكثر وندفع أكثر ويتم ترويج لهذه الشبكة، وفي النهاية حتى تربح أكثر، باعتبارهم ما عندهم هدف في الحياة سوى الربح، وعلى أساس أنه الربح يعني بحد ذاته هو شيء إيجابي يعني ومش مشكلة. لكن ليست هذه قضيتي الآن. القضية الأساسية هنا هي من يفكر بهذه الطريقة هو تماما
خاضع للمؤامرة. التفكير بعقلية اللامؤامرة هو أهم جزء من نجاح المؤامرة. كما قلنا أول خطوة طبقها إبليس لوسيفر كما يقول روجر مورو هي أن يقنعك بأنه غير موجود. فأفضل طريقة لنجاح المؤامرة تقتنع أنه ما في مؤامرة، تفكر مسبقا بشكل مسبق بعقلية اللامؤامرة. وكما قلت دائما في هذه القناة، مشكلتين متضادتين لدينا: المؤامرة تماما، عقلية المؤامرة اللي بيفكر بأنه كل شيء في هذه الحياة مؤامرة وهذا مريض بالبارانويا، ويقابلها تماما عقلية اللامؤامرة. لا يمكن أن تكون هذه الحكومات شريرة، لا يمكن أن تكون هذه الشركات أبدا لديها أي مؤامرة سوى أن تريد أن تربح من جيوبنا. فأنت تصور بكل بساطة بكل تجرد، حتى لو كنت لا تريد أن تفكر بالمؤامرة، هل هناك أفضل من هذا حتى تنجح المؤامرة؟ على أي حال، لدي هنا تقرير بسيط سأعرض لكم جزء منه من موقع علماني لا أريد أن أذكره ولا أشهره، يفكر بنفس الطريقة ويجيب على هذا السؤال بنفس الجواب. هل هم يفعلون هذا لأجل هدف ما؟ فورا بيقول لك الجواب هو لا، بل لأجل الربح. طيب أنا لو أريد أن أفكر بنفس الطريقة، يعني هم فقط يثيرون الجدل حتى الناس تحكي أكثر عن نتفليكس وأفلامها المثيرة للجدل فتنتشر أكثر. طيب بالله عليكم، لماذا لا تثير الجدل بقضايا أخرى تكون في صالحنا نحن المسلمين أو المحافظين حتى لو كنا مسيحيين؟ لماذا لا نرى مثلا مسلسل أو فيلم في هوليوود كلها ونتفليكس تحديدا يتعاطف مع الإسلام مثلا؟ لا أقول مع أقلية المسلمين لأنه أصلا الليبراليين بيتعاطفوا مع كل الأقليات مبدئيا. لماذا لا يتعاطفون مثلا مع قضية فلسطين؟ لو عملوا فيلم مثلا يشكك ولو بشكل قانوني جزئيا بالهولوكوست بأي شكل من الأشكال، أو يعرض رؤية أخرى عن الموضوع، ألا يثير هذا الجدل؟ ألا يربح كثيرا بهذه الطريقة؟ يا أخي اعمل أي فيلم ضد أي قضية ليبرالية لا تصب في نفس سياق الليبرالية المتطرفة الإلحادية التي تؤدي في النهاية كما قلنا لانتصار حزب الشيطان. افعل أي شيء يكون مثير للجدل ولكن يصب في طرف المحافظين ولا أقول المسلمين. مستحيل ترى فيلم واحد في هذا الاتجاه. لذلك نعم، هم يثيرون الجدل ويربحون منه أيضا، ولكن فقط فيما يصب في مصلحة الليبرالية وما يريده الشيطان تحديدا. واستشهدنا قبل قليل حرفيا بكلام المؤسس: نحن نريد نشر اللايف ستايل تحديدا، بمعنى أنه لو طلب منا حذف ما يتعلق بالشذوذ كما قال حرفيا، وحتى لو كان هذا يؤثر على أرباحنا، فسنظل ننشره ولن نحجب ولن نستجيب لهذا الطلب، لأنه اللايف ستايل مقدسة مثل الدين لدينا تماما. الآن سأستشهد هنا بإحصائيات كيف تم تعديل عقلية الأمريكيين تجاه الشذوذ مستعينا بأحد المقالات. تقول إحصائيات حسب جالوب أنه 2.7% فقط من الأمريكيين شواذ أو مثليين جنسيا، والذين استجابوا للتغيير الثقافي الأمريكي لتقبل الشواذ أو زواج المثليين في أمريكا ما بين عام 96 إلى 2015، يعني 20 سنة فقط، انتقلت نسبة المتقبلين لهذا الزواج من 27% قبل 20 سنة فقط إلى 60%. وهذا كله بفعل التعليم وقوة الإعلام وقوة القانون والخجل من أن تقول لا. لما أنت تشعر في المقابل أن معظم الناس حواليك صاروا متقبلين لهذا الأمر، فأنت غصبا عنك قد لا تجرؤ حتى على الاعتراف بالعكس. هذا كما قلنا ما بين 96 و 2015. يعني الآن في 2020 أتوقع النسبة زادت أكثر بكثير. الآن في أحد المقالات أيضا سأترك لكم رابطها أيضا يقول أنه نفس الطرق التي استخدمت لنشر الشذوذ وتقبل الناس للمثلية وليس أن يمارسوا المثلية كما قلنا 2.7% فقط اللي بيمارسوها عمليا، الباقي متقبل. نفس الشيء الآن يحدث تماما وحرفيا مع تقبل البيدوفيليا. قريبا حتصير في أفلام إباحية مرخصة وشرعية ومواقع إنترنت لهذا الموضوع بشكل شرعي. أما في المقابل لما نحكي نحن كمسلمين عن الزواج المبكر، إنه الفتاة لما تبلغ سن التكليف فتكون قادرة على الزواج لأن هي أصلا بالغة وقادرة أيضا على الزواج وعلى تحمل المسؤوليات، لكنها لم تبلغ سن 18، هذا بحد ذاته جريمة. أما أن تمارس هي الجنس خارج الزواج أو تشتهى جنسيا ثم تمارسه هي برضاها فهذا مش مشكلة الآن. وحتى بعض الدول الآن بدأت قانونيا تشرع لهذا الأمر. الآن هذا كله ينقلنا مرة أخرى إلى ما بدأنا به، الفيلم الذي عرضته نتفليكس مؤخرا عن فتاة مسلمة من عائلة سنغالية هاجرت من أفريقيا إلى فرنسا وإحدى الأحياء الفقيرة. طبعا أنا مستحيل أشاهد هذا الفيلم لأنه لما شفت بعض الناس بيحكوا عنه حتى العلمانيين الملحدين مش قادرين يشوفوه من شدة البشاعة اللي فيه. وهذا نفس الشيء أصلا كان يصير مؤخرا قبل عقود بسيطة، نفس هؤلاء كانوا بيقولوا إحنا مش قادرين نتقبل القرف اللي في الشذوذ الجنسي. الآن ما عاد عندهم مشكلة في تقبله، بالعكس أي واحد الآن بيقول الشذوذ مقرف حيروح في 60 داهية بالقانون. فأنا في النهاية ما شفت هذا الفيلم ولا مستعد أشوف منه أي مقطع، لكن استعنت ببعض الأصدقاء الذين شاهدوه أو شاهدوا بعض أجزائه فيقولون لي إنه هي عائلة هاجرت والبنت بيبدأ لديها المشكلة في اللايف ستايل، لايف ستايل أهلها اللي بيحاولوا يعلموها الصلاة والحجاب، فبتبدأ تتمرد وعمرها
11 سنة، مرة ثانية 11 سنة. يعني حتى بفرنسا اللي بتحكي الآن إنهم بدهم ينزلوا سن الجنس وليس الزواج لدى البنات إلى عمر 13، في فرنسا نفسها وحتى في أي مكان متطرف بالتطرف الليبرالي اللي كنا بنحكي عليه ما وصلوا لدرجة إنه يتقبلوا الجنس مع سن 11. فهي البنت بتبدأ الآن تتعلم من صديقاتها وجيرانها كيف هم بيرقصوا رقص مغري، وحسب ما قرأت أيضا أنه المخرج من شدة قذارته كان بيركز على أماكن معينة في جسم هؤلاء البنات اللي هم أصلا ممثلات في هذا الفيلم. والمصيبة الكبرى أنه الكاست أو اللي يمكن أخرج الفيلم أو كتب السيناريو هم أيضا من المسلمين أو ربما مسلمين سابقين أو عرب مهاجرين إلى فرنسا. طبعا دائما اللي بيقوم بهذه الأعمال هم أقدر ناس من مسلمين سابقين، هؤلاء أشد عداء للإسلام من كل الأديان الأخرى. طبعا هذا الفيلم أثار الكثير من النقد حتى قبل أن يظهر. لما ظهر وأنا بصراحة كنت متوقع أنه نتفليكس لن تقوم بهذا العمل وتؤجله على الأقل، لكن في النهاية أصدروه وعرضوه، والحمد لله أقيمت حملة عالمية كبرى لإلغاء الاشتراك بنتفليكس. وأدعو الآن كل من يشاهدني الآن إذا كان مشتركا أن يستشعر مسؤوليته أمام الله إذا سأله لماذا تدفع ولو $10 فقط لهذه الشبكة. هذا التمويل سيذهب إلى تمويل هذه الخطة الشيطانية لتشويه عقول الناس من مسلمين ومسيحيين ومحافظين في كل العالم. حتى لو كنت تتقي الله ولم تشاهد ولا مشهد واحد حرام، المساهمة فقط في هذه الشبكة بحد ذاته حرام وسنسأل يوم القيامة عنه. وهنا أيضا لا يفوتني أن أنصح كل الإخوة المسلمين الذين يتساهلون أحيانا في ملابس بناتهم حتى لو كانوا صغيرات. بعض البنات يعني في عمر 10 سنوات تكون مغرية جدا، تكون بنفس جمال البنات الكبار، فأنت لا تضمن أنه في كثير من الناس قد يشتهوا هذه الفتاة وأصلا قد لا يعلمون أنها طفلة، قد تبدو لهم مراهقة وأكبر من عمرها، وقد يشتهيها حتى لو كان يعلم أنها طفلة صغيرة أصلا. فأيضا موضوع الحشمة والعفة هذا مطلوب لدى كل الأعمار. لا أقول تحجبوها وهي في عمر صغيرة، وطبعا لا نقول أنه الحجاب يجب أن يكون في نفس عمر البلوغ، لازم من قبله بكم سنة يكون في تهيئة، لكن أيضا الحشمة مطلوبة في كل الأعمار وهذا شيء أساسي. نعود الآن إلى نتفليكس، وأنا استعنت هنا ببعض الأخوة اللي بيتابعوا أكثر مني هذه الشبكة. في مسلسل كما قلت لكم Sex Education، في فيلم اسمه ثيلما، إليسا أند ميرسيلا، The Fields. هذه الأعمال قائمة على السحاق والشذوذ الجنسي. فلسفة نتفليكس بأنه هي تتيح لك أو توفر لك خياراتك المناسبة لك حسب ذوقك أنت وتوجهاتك ما تريد، ولكن في المقابل هي تقترح عليك أيضا لو كنت مشتركا بعض الأعمال حتى لو لم تكن مناسبة لك. فمجرد أنك تشوف مادة لها دعاية أو تسمع من الآخرين أنها مثيرة للجدل حيصير عندك فضول فورا انك تروح تفتح وتشوف. ربما تشاهد حلقة واحدة من هذه المسلسلات فلا تقوم حتى تكمل المسلسل كله. والمفاجئ في هذه الشبكة انه هي ما بتأرجيك الحلقات متسلسلة كل يوم او كل اسبوع تشوف حلقة كما كانت تفعل كل القنوات على التلفزيون. هم بينزلوا المسلسل كله في يوم واحد بعد ما يعملوا له حملة دعائية على مدى ربما اسابيع، فتكون انت مستعد نفسيا. فاليوم اللي بتنزل فيه كل هذه الحلقات في كثير من الناس حسب ما اسمع بياخذوا اجازة او بيكون عنده ويكند فبيجلس وبيشوف كل شيء، ربما 10 حلقات في يوم واحد. تخيلوا كيف حيخرج، كيف عقله المبرمج هذا حيكون قد تقبل وتشبع أفكار كاملة على مدى يوم كامل 10 ساعات من المشاهدة في تهيئة نفسية لتقبل أفكار وإيديولوجيات منحرفة. هذه إحصائية تثبت كثافة عدد الشخصيات الشاذة أو المثلية التي تقدمها نتفليكس في محتواها مقارنة بين عدد نفس الشخصيات في مسلسلات تلفزيونية لخدمات بث أخرى في أمريكا في عام 2020 و2019. فلاحظوا كيف نتفليكس متعمدة أنه يكون الشذوذ لديها هو الأصل وهو القاعدة. أيضا في بعض الأفلام مثل دايز 365 حسب ما سمعت يروج للاغتصاب نفسه، يعني كل شيء شاذ في هذا العالم هم يؤيدونه ويروجون له. أيضا باسم التنوع العرقي كما قلنا اللايف ستايل كما قال مؤسس الشبكة، في مسلسل اسمه إليت من جزئين. أنا شاهدت بعض الحلقات اللي بتنتقده وصدمت من هذه الجرأة والوقاحة، وصدمت أكثر كيف بعض المسلمين ما زالوا مشاركين أو مشتركين في هذه الشبكة وبيدفعوا لها فلوس. كل ما يخطر في بالكم من تنمية، من تحقير، من إساءة للحجاب، من تشجيع للشذوذ، لازم مثلية لازم في كل مسلسل تقريبا، وكراهية البنت وأخوها الشاب لنمط الحياة أو اللايف ستايل تبع أمها وأبوها، وإعجابهم باللايف ستايل تبع الآخرين اللي ما عندهم شيء اسمه حرام. كل هذا يقدم بشكل صادم، بشكل في غاية الوضوح. ولسه في ناس بتقول لك نظرية مؤامرة. حتى نرجع أيضا لقضية الشيطان في مسلسل اسمه لوسيفر. لوسيفر هو اسم الشيطان لدى عبدة الشيطان. المسلسل أنتجته شركة فوكس عام 2016 وعملت منه 3 مواسم، وكانت التقييمات لدى المشاهدين أنه مش كتير ناجح، فأرادت فوكس أنها تلغي هذا العمل. تخيلوا نتفليكس اشترت حقوقه وعملت منه أجزاء أخرى، 4 و5 و6. المسلسل تدور قصته حول الملاك إبليس، لأنه كما قلنا سابقا إبليس حسب نظرية التوراة المحرفة ثم القبالة عبارة عن ملاك تمرد لما طلب منه أن يسجد إلى آدم،
وهو الذي يريد أن يحمل المعرفة إلى بني آدم، هو المتمرد على الإله جل وعلا الذي يريد أن يحرم الإنسان من المعرفة ويريد أن ينقل له المعرفة والنور. فلوسيفر هو حامل الضياء، وهو ملاك ساقط عاقبه الله بأن أنزله مع آدم إلى الأرض، ومنذ تلك القصة منذ آلاف السنين هو يحاول أن يتمرد وأن يسيطر على العالم لصالح بني آدم، لصالحنا نحن. فلذلك هذا لوسيفر اللي هو ملاك يتجسد على هيئة إنسان، وهو ألمع ملائكة الله تعالى قبل أن يطرد من الجنة، وعوقب بأن يحكم الجحيم إلى الأبد، يعني سيكون هو الحاكم وهو الملك على الجحيم، بحيث أن الجحيم خارج عن سلطة الله جل وعلا كما يقولون. والآن يريد أن يكون رحيما، فالآن هو متمرد حتى على هذا المصير. فبعدما تمرد تمرده الثاني نزل إلى الأرض وترك الجحيم، ويريد أن يعيش بين بني آدم مثل البشر، ويعجب بإحدى المحققات الشرطيات ويعيش معها كمحقق حتى يكشف الجرائم. وتخيلوا أيضا يعني يعرضون لنا هذه الشخصية في المسلسل على أنه شخص فكاهي ودود، وهو أيضا لا سلطة له على خطايا الناس كما يقول، بل هو يستخرج فقط رغباتهم المكبوتة والممنوعة. وهو أيضا يتساءل هنا، هل هو شرير لأنه اختار الشر أم لأن الله تعالى هو الذي اختار له بفطرته أن يكون شريرا؟ يعني المسلسل فيه كل الدفاع الذي يخطر في بالكم، والذي حتى قد لم تذكره القبالة للدفاع عن إبليس وتهيئة الناس لعبادته. أيضا من الأعمال التي أثارت الجدل على نتفليكس مسلسل المسيح ذا ميسيا، ونحن أيضا في موقع سبيل نشرنا عنه مراجعة، وهو عبارة عن شخص يظهر في دمشق ويدعي أنه المسيح الذي سيخرج في آخر الزمان، وأن أتباعه ليسوا فقط من أصحاب الديانات الإبراهيمية التي تؤمن بعودته، بل يشمل كل الطوائف الأخرى مثل البوذيين. في النهاية يريد أن يخبرنا أنه المسيح نفسه عبارة عن خدعة، وفيها الكثير من الخرافات أو محاولة تكذيب كل الأديان. أنصحكم بالعودة إلى مراجعة هذا المسلسل على موقعنا موقع السبيل. أيضا بينما كان يحتفل المسيحيون بالكريسماس، عرضت نتفليكس ما قيل أنه إثارة للجدل حتى تربح أكثر، مسلسل باسم The First Temptation of Christ، يعني الإغواء الأول للمسيح، وهو معارضة كما يبدو لي لفيلم صدر قبل عشرات السنوات باسم الإغراء الأخير للمسيح. وإذا كان هذا الفيلم أثار الكثير من الجدل وحتى مظاهرات، وحتى بعض المسيحيين أحرقوا بعض دور السينما، هذا أوقح بكثير. هذا ادعى أن المسيح عليه السلام كان شاذ جنسيا، وأن مريم العذراء كانت تدخل الحشيش، وحتى عرضوها كما سمعت في مشهد غير لائق. يعني كل ما يدور في فلك الهرطقة والإساءة والتقليل من قداسة الأديان ستجده على نتفليكس. مرة أخرى طبعا سيقفز لك الليبراليون أنه هذه حرية تعبير وحرية نقد للأديان وإثارة للجدل من أجل الربح، ومرة أخرى نقول لماذا لا يفعلون نفس الشيء في قضايا تخدم الدين وليس العكس؟ لن تجد لديهم أي جواب. أيضا مسلسل آخر، مسلسل دارك، تدور القصة حول منظمة هرمسية، جزء من الغنوصية الباطنية من عقائد المنظمات أو الجمعيات السرية والقبالة. هذا المسلسل يقولها بصراحة أن الإله الذي تعبده البشرية منذ آلاف السنين ليس سوى الزمن نفسه، فهو ليس كيان لديه فكر أو إرادة أو أي قدرة لتحريك الأشياء أو فعل أي شيء، بل هو مبدأ فقط، مبدأ تتفاعل فيه كل هذه الكائنات بشكل تلقائي. وهذه حرفيا عقيدة مبدأ وحدة الوجود التي نجدها لدى البوذية والهندوسية قبلها، والتي انتشرت في كل المبادئ الغنوصية في العالم. لذلك حتى تتمرد البشرية على هذا المبدأ الذي يتكرر عبر مبدأ تناسخ الأرواح الذي نجده أيضا كما قلنا لدى الهندوسية وكل عقائد الباطنية، أعلنت هذه المنظمة في مسلسل دارك التمرد والحرب على هذه المنظومة الإلهية، واللي هي كما قلنا أيضا هي لا تؤمن أصلا بإله كما نفهمه نحن، بل وحدة مطلقة ينبثق عنها الكون. في النهاية كل ما يخطر في بالكم من عبادة الشيطان ومن مقدماتها من انحلال أخلاقي ولايف ستايل ومن عقائد باطنية غنوصية مما يخدم الماسونية، كل هذا كله بلا استثناء نجده في أعمال نتفليكس. وإذا كان البعض يرى أن هذا مربحا، فأيضا الأعمال الدينية قد تكون مربحة أكثر. الأعمال التي تثير الجدل بقضايا أخرى أيضا تربح أكثر. فهذه الدعوة مجددا أيضا لكل مسلم يشاهدني الآن، أرجو نشر هذا الفيديو، نشر هذه التحذيرات، توعية أكبر قدر من الناس حتى لو كانوا غير مسلمين إلى هذه الخطة الشيطانية للتأثير على الناس والاستنزاف جيوبهم في نفس الوقت. هذه مسؤولية كل واحد منا، مسؤوليته أمام نفسه وأطفاله على الأقل، حتى لو ما كنا قادرين على إنقاذ العالم. أما التفاصيل الأخرى عن عبادة الشيطان والمؤامرة الكبرى هذا سنخصص له حلقات أخرى إن شاء الله. ولا يفوتني هنا أن أشكر الإخوة الذين ساعدوني في إعداد هذه الحلقة، الأستاذ هادي صلاحات وفراس مريش والأخ زيد عبد الكامل. شكرا لكم، وشكرا لكل متابع ولكل من يساهم في نشر هذا الكلام ولكل من يلغي اشتراكه في نتفليكس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.